السلام عليكم يا اخوان، اليوم انا عم بشتغل بالبندورة مثل ما شايفين، وقدام البندورة في فليفلة. بس انا ما فهمت، اكتبوا لي بالتعليقات شلون في فليفلة مزروعة على الارض ويا اخوان هون طالع بندورة. اكتبوا لي اياها بالتعليقات اذا حدا بيعرف هاي الشغلة. هاي بندورة، وهي بندورة شايفين. ونسيت اقول لكم انا وجاي لقيت سعدان، وما بعرف شو الماركة تبع السعدان، يا اشقر يا اسود. ليكو ربطته وزتيته انا هون. Look at his lips. يا اخوان سعدان اوروبي. No, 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 no. شفتوا سعدان يسولي؟